النهاردة هنعمل مع بعض مربع جراني بوردة في النص. طبعا في طرق تانية للمربع وأشكالها مختلفة، فإحنا هنشوف مع بعض طريقة عمل المربع بالشكل ده. الخيط اللي هنستخدمه هو إليز سكرين بيبي، والإبرة اللي هنستخدمها معاه مقاس 3. وطبعا نقدر نغير الخيط على حسب الخيط اللي احنا نفضله. المهم هي الطريقة، لكن نقدر نستخدم معاها أي خيط. هنبتدي بسلسلة البداية وهنعمل 4 غرز سلسلة. هنقفل أول غرزة مع آخر غرزة ونعمل حلقة. يبقى احنا بدأنا ب4 غرز سلسلة وقفلنا أول غرزة مع آخر غرزة. هنبتدي نعمل غرزة سلسلة ارتفاع اللفة اللي هنعملها، واللفة اللي هنعملها دي هتكون بغرز الحشو. هنعمل غرز حشو تلف على الحلقة اللي احنا عملناها بسلسلة البداية، وهنعمل في اللفة دي 8 غرز حشو. احنا اخترنا العدد 8 علشان هيكون قابل على القسمة 4، او ان احنا لما هنعمل بعد كده الغرز اللي بعدها هنعملها برضو بنفس العدد يكون قابل على قسمة يتقسم ل4 اجزاء. هنبتدي اول غرزة حشو وزي ما احنا شايفين ما بندخلش في غرز السلسلة، احنا بندخل في الحلقة 2 3 4 5 6 7 8. كده عملنا 8 غرز حشو. بغرزة نائمة هنقفل اللفة. يبقى أول خطوتين عملناهم، أول خطوة عملنا سلسلة البداية 4 غرز سلسلة وقفلنا أول غرزة مع آخر غرزة، وبعد كده بعد ما عملناها حلقة ابتدينا جوه الحلقة دي زي ما شوفنا بندخل جوه الحلقة مش في غرز السلسلة، نعمل 8 غرز حشو زي ما قلنا. العدد يكون قابل القسمة على 4، يعني احنا ممكن نعمل مضاعفات العدد 4 مش 8 بس. هنبتدي نعمل اللفة اللي بعد كده، واللفة دي هي اللي هتدينا شكل الوردة في النص، او الشكل اللي هيكون مميز في نص المربع. هنعملها بغرزة البوب كورن او غرزة الفشار، لكن هنعملها غرزة فشار مش هتكون سميكة قوي، هنعملها بس 3 غرز. هنبتدي احنا عملنا 3 غرز سلسلة لان غرزة الفشار هتكون متكونة من غرز عمود بلفة. وهنبدأ في أول غرزة حشو. احنا عندنا زي ما قلنا 8 غرز حشو في اللفة اللي فاتت. في كل غرزة من غرز الحشو دي هنعمل غرزة بوب كورن. أول غرزة هنبدأ نعمل فيها 3 غرز عمود بلفة زي ما احنا شايفين، بنعمل ال3 غرز في نفس اللفة. هناخد بالنا من الطريقة. احنا زي ما قلنا بعد ما عملنا 8 غرز الحشو ابتدينا نعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع لللفة الجديدة زي ما قلنا، عشان هنعمل غرز بوب كورن. وغرز البوب كورن كل غرز الفشار كل غرزة بتتكون من غرز عمود بلفة. وزي ما قلنا في كل غرزة من غرز الحشو ال8 هنعمل غرزة فشار، وغرزة الفشار الواحدة هتتكون من 3 غرز عمود بلفة. عملنا في أول غرزة ال3 غرز مع بعض. الحلقة اللي معانا اللي هنكمل بيها الشغل موجودة، وهنبتدي ندخل في بداية الغرزة الأولى زي ما احنا شايفين حلقات الغرزة الأولى، ونسحب الحلقة اللي كانت في نهاية الغرز بتاعتنا أو الحلقة اللي بتكون معانا على الإبرة، نسحبها نعديها من حلقة الغرزة الأولى بحيث زي ما احنا شايفين تضم وتدينا شكل غرزة الفشارة. نشوف تاني. احنا بعد ما خلصنا عمل ال3 غرز عمود بلفة بيكون معانا الحلقة اللي موجودة على الإبرة. هنخرج الإبرة ونبتدي ندخل في أول غرزة عمود بلفة عملناها في الحلقة أو حلقتين الغرزة اللي فوق، ونبتدي نسحب الحلقة اللي المفروض تكون معانا على الإبرة نعديها من حلقة الغرزة الأولى زي ما احنا شايفين علشان تضم وتدينا الشكل ده. هنعمل
غرزة سلسلة فاصل ما بين كل غرزة فشار والغرزة اللي بعدها، لكن هنخلي الغرزة دي تكون ممدودة معانا شوية زي ما احنا شايفين كده. الحلقة اللي هتكون معانا على الإبرة ونعمل بيها غرزة السلسلة الفاصل نخليها ممدودة شوية علشان تدينا مساحة مرتاحة ما بين كل غرزة فشار واللي بعدها. هنبتدي نشوف تاني طريقة غرزة الفشار في غرزة الحشو التانية. وزي ما قلنا احنا في ال8 غرز حشو اللي عملناهم في اللفة اللي فاتت هنعمل في كل واحدة غرزة فشار، وزي ما احنا شايفين هيكون الفاصل ما بينهم غرزة سلسلة وهنعملها ممدودة كده. هنبتدي في الغرزة التانية نعمل 3 غرز عمود بلفة في نفس الغرزة، الحلقة اللي معانا على الإبرة هنخرج الإبرة منها وهنرجع لأول غرزة زي ما احنا شايفين، ندخل بالإبرة في أول غرزة، والحلقة اللي في آخر غرزة نبتدي نعديها من أول غرزة عمود بلفة، وكده عملنا تاني غرزة فشار. هنمد الحلقة معانا أو نطولها عشان نعمل غرزة سلسلة طويلة أو مرتاحة. هنبتدي نكرر غرزة الفشار في غرزة الحشو التالتة، وزي ما قلنا بدايتها بتكون 3 غرز عمود بلفة في نفس الغرزة. طبعا غرزة الفشار بيكون غرز العمود عشان تكون باينة اكتر او حجمها كبير اكتر، بيكون غرز العمود بلفة كتير، يعني ممكن تكون 4 أو 5، لكن احنا بنفضل زي ما شفنا نعملها 3 غرز بس علشان ما يكونش المربع الوردة دي بارزة شوية. لكن لو احنا حابين ان احنا نخليها بارزة اكتر نزود في غرز العمود بلفة في كل غرزة فشار، فهتخلي كل غرزة فشار كبيرة اكتر وبارزة اكتر. زي ما احنا شايفين بعد ما عملنا 3 غرز العمود بلفة والحلقة اللي موجودة معانا على الإبرة هنخرج الإبرة منها ونبتدي ندخل في حلقة أول غرزة عمود بلفة عملناها في الغرزة دي، ونعدي الحلقة الأخيرة دي منها فنضمهم كده على بعض، ونبتدي نسحب الحلقة اللي معانا على الإبرة نعمل غرزة سلسلة كبيرة مرتاحة. هنبتدي نعمل الغرزة الرابعة برضو نفس الطريقة، 3 غرز عمود بلفة مع بعض في نفس الغرزة، وهنخرج الإبرة من الحلقة اللي عليها الحلقة الأخيرة، ونبتدي ندخل بالإبرة في أول غرزة عمود بلفة ونعدي الحلقة دي منها، ونبتدي نعمل السلسلة الفاصل ما بين الغرز والسلسلة تكون مرتاحة، ونبتدي نكرر باقي غرز الفشار بنفس الطريقة. كده بعد ما وصلنا لآخر غرزة فشار عملناها هنبتدي عند سلاسل البداية أو سلاسل الارتفاع عند السلسلة اللي فوق أو التالتة، نبتدي نقفل اللفة بغرزة ناعمة، وزي ما احنا شايفين اتكون عندنا شكل وردة أو شكل دائري زي ما احنا شايفين ومتقسم لغرز الفشار. وزي ما قلنا غرزة الفشارة كانت كل غرزة بنعملها في غرزة حشو من ال8 غرز اللي عملناهم في اللفة اللي فاتت، وكل غرزة من غرزة الفشارة دي كانت عبارة عن 3 غرز عمود بلفة، والحلقة الأخيرة اللي بتكون معانا على الإبرة بنعديها من أول غرزة بنعملها في غرز العمود بلفة، وزي ما قلنا بنفصل ما بين كل غرزة فشارة والغرزة اللي بعدها بغرزة سلسلة، وبنمد الحلقة واحنا بنعمل غرزة سلسلة علشان تكون الغرزة دي مرتاحة. وزي ما قلنا احنا نقدر نخلي غرزة الفشارة تكون بارزة اكتر باننا نزود عدد غرز العمود بلفة على حسب رغبتنا، وهتكون مميزة شكل الوردة اكتر زي ما قلنا ده حسب رغبتنا.
زي ما احنا شايفين ده شكل وردة او شكل دائري. هنبتدي نميز شكل المربع او نعمل زوايا المربع. وزي ما قلنا احنا اخترنا في البداية او عملنا في البداية الغرز وحددناها 8 غرز، بحيث ان احنا نقدر نقسمها على 4، فنعمل مسافات متساوية او غرز متساوية ما بين كل غرزة من غرز المربع. هنبتدي ندخل لون تاني، هنوصل اللون التاني ونبتدي نعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع. وهنبدأ أول زاوية في زوايا المربع هنعمل في الفراغ، هنعمل الزوايا بتاعتنا في الفراغ ما بين غرز الفشارة، وهنبدأ بالفراغ اللي قبل أول غرزة فشارة ما بين سلاسل الارتفاع في اللفة اللي فاتت وغرزة الفشارة الأولى. هنبدأ احنا هنحسب سلسلة الارتفاع اللي احنا عملناها دي من ضمن الغرز. يعني احنا لما هنعمل الغرز التانية هنعمل بدل سلسلة الارتفاع دي غرزة عمود بلفة، فهنبتدي نعمل غرزتين عمود بلفة. فيبقى احنا كده عندنا 3 غرز فيهم غرز سلاسل الارتفاع، وهنبتدي نعمل سلسلة. كل ده احنا بنشتغل في الفراغ، في نفس الفراغ، وزي ما قلنا الفراغ اللي قبل اول غرزة فشارة ابتدينا عملنا غرزتين عمود بلفة. وزي ما قلنا احنا لما هنكرر الغرزة او الزاوية هنعمل 3 غرز عمود بلفة. فاحنا دلوقتي هنعمل بعد السلسلة 3 غرز عمود بلفة برضو بنعملهم في نفس الفراغ. يبقى احنا عندنا الزاوية هتكون عبارة عن 3 غرز عمود بلفة و3 غرز عمود بلفة بعدهم بيفصل ما بينهم سلسلة، علشان السلسلة دي هي اللي هتعمل لنا الزاوية، وده هيكون التكوين للزاوية. التكوين للزاوية ده زي هو التكوين اللي هيفضل معانا مهما زودنا في حجم المربع. كل ما بنوصل عند الزاوية بنكرر نفس تكوين الزاوية اللي احنا بنعمله. يبقى احنا لو بدأنا بتكوين معين لزاوية المربع ناخد بالنا ان ده التكوين اللي هيفضل معانا في كل الزوايا، ومع كل سطر بنزوده للمربع هيكون نفس التكوين. احنا زي ما قلنا التكوين بتاعنا عبارة عن 3 غرز، وطبعا اول زاوية حسبنا سلاسل الارتفاع انها غرزة معانا، فعملنا غرزتين عمود بلفة بس في الاول، وبعدهم غرزة السلسلة، وبعد كده 3 غرز عمود بلفة. وزي ما احنا شايفين غرزة السلسلة هي الغرزة اللي هتفصل ما بين غرز العمود بلفة وتدينا شكل الزاوية. احنا زي ما قلنا احنا عندنا دلوقتي 8 غرز فشار، فاحنا هنبتدي نقسمهم بحيث ان احنا زي ما قلنا يكون ما بين كل زاوية في المربع والزاوية اللي بعدها مسافة متساوية. فاحنا عندنا دلوقتي دي هتكون اول غرزة فشارة، الغرزة التانية هيكون بعدها في الزاوية التانية، وبعد كده بعد غرزتين من الفشارة هتكون الزاوية التالتة، وكمان غرزتين هتكون الزاوية الرابعة، ويبقى باقي غرزتين هيكونوا فاصل ما بين الغرزة الرابعة والغرزة الأولى. فبكده هتكون المسافات متساوية ما بين زوايا المربع. الغرزة ما بين الغرزة الأولى والتانية هنعمل 3 غرز عمود بلفة، هيكونوا دول فاصل في السطر اللي احنا بنشتغل فيه ما بين زوايا المربع. يبقى احنا زي ما شفنا قبل اول غرزة من غرز الفشارة ابتدينا نعمل اول زاوية في المربع، وبعد الغرزة الاولى ابتدينا نعمل الغرز الفاصل ما بين زوايا المربع. هنبتدي دلوقتي بعد الغرزة التانية نعمل الزاوية التانية، ونعمل زي ما قلنا نفس تكوين زاوية المربع، وهو عبارة عن 3 غرز عمود بلفة وزاوية غرزة سلسلة عشان تكون شكل الزاوية، وبعد غرزة السلسلة هنعمل 3 غرز عمود بلفة تانيين. كل ده زي ما قلنا بنعمله في نفس الفراغ ما بين غرزة الفشارة التانية وغرزة الفشارة التالتة.
زي ما شفنا عملنا تكوين تاني زاوية للمربع عبارة عن 3 غرز عمود بلفة وبعدين غرزة سلسلة، بعدهم 3 غرز عمود بلفة، وكل تكوين زاوية المربع في نفس الفراغ. هنبتدي في الفراغ اللي بعده نعمل الغرز الفاصل ما بين الزوايا. في الفراغ ده هنعمل 3 غرز عمود بلفة. كده احنا هنبدأ الزاوية، عملنا الغرز الفاصل، وبعد غرزتين من الغرزة من الزاوية التانية هنعمل الزاوية التالتة، وهنكرر نفس التكوين. هنكرر 3 غرز عمود بلفة، ما بينهم غرزة سلسلة، وما بين ال3 غرز عمود بلفة اللي بعدهم. وزي ما قلنا التكوين ده هيكون كله في نفس الفراغ. كده دي الزاوية التالتة للمربع. عملنا 3 غرز عمود بلفة وبعدهم غرزة سلسلة، بعد كده 3 غرز عمود بلفة. هنبتدي نعمل الغرز الفاصل. ثلاث غرز عمود بلفة مع بعض في الفراغ، ودول الغرز الفاصل ما بين الزوايا. آخر زاوية في المربع الزاوية الرابعة هنعمل نفس التكوين، تكوين الزاوية 3 غرز عمود بلفة، غرزة سلسلة، وفي نفس الفراغ هنعمل 3 غرز عمود بلفة. وكده دي هتكون الزاوية الرابعة. وزي ما احنا شايفين ابتدى شكل المربع يبان وزواياه بدأت تبان. هنعمل في آخر فراغ الغرز اللي هتكون الفاصل ما بين الزاوية الرابعة والزاوية الأولى. وزي ما قلنا غرز الفاصل بتكون 3 غرز عمود بلفة في الفراغ ما بين غرزتين الفشارة الفاصل ما بين الزوايا. كده وصلنا للآخر، فهنقفل بغرزة نائمة مع الغرزة السلسلة التالتة في غرز الارتفاع، هنقفل بغرزة نائمة. يبقى زي ما شفنا احنا بعد ما عملنا جزء الوردة ده او الجزء اللي فيه غرز الفشارة، وزي ما قلنا العدد كان قابل على انه يتقسم ل4 زوايا، كنا عاملين 8 غرز فشار، فابتدينا نقسم بالتساوي بحيث ان احنا نعمل الزوايا ويكون ما بين كل زاوية والتانية نفس المسافة. ابتدينا نعمل اول زاوية في أول فراغ قبل أول غرزة فشار ما بين غرز سلاسل الارتفاع وما بين الغرزة الأولى، وابتدينا نعمل تكوين الزاوية. وزي ما قلنا التكوين ده هيكون ثابت في كل الزوايا، هو عبارة عن 3 غرز عمود بلفة وسلسلة، غرزة سلسلة وبعدها 3 غرز عمود بلفة. كل غرز دي بتكون في نفس الفراغ. زي ما قلنا 3 غرز عمود بلفة و3 غرز عمود بلفة بيفصلهم غرزة سلسلة. وقلنا في أول زاوية إن احنا بنحسب سلاسل الارتفاع من ضمن غرز العمود بلفة، فأول زاوية بعد ما بنعمل سلاسل الارتفاع بنعمل بس غرزتين عمود بلفة. لكن تكوين الزاوية عندنا عبارة عن 6 غرز عمود بلفة بيفصل ما بينهم غرزة سلسلة، 3 غرز عمود بلفة في الأول و3 غرز عمود بلفة في الآخر. هيكون ما بين كل زاوية والتانية زي ما احنا شايفين غرزتين فشار. ما بين غرزتين الفشارة دول وما بين الزوايا اللي احنا عملناها في السطر الجديد هنعمل في الفراغ ده 3 غرز عمود بلفة، هتكون زوايا فاصلة ما بين كل زاويتين. هنيجي بعد كده للزاوية التانية. بعد ما سيبنا غرزتين فشارة في الفراغ ما بين الغرزة التانية والتالتة هنعمل الزاوية التانية بنفس التكوين. زي ما قلنا التكوين هيكون ثابت، 3 غرز عمود بلفة وبعدين غرزة سلسلة و3 غرز عمود بلفة زي ما احنا شايفين كلهم في نفس الفراغ. ونرجع نكرر تاني ما بين غرزتين الفشارة اللي بعدهم او الفاصل ما بين الزاوية التانية والزاوية التالتة بنعمل في الفراغ ده الغرز الفاصل ما بين الزوايا اللي هي 3 غرز عمود بلفة في الفراغ. ونبتدي بعدها نكرر الغرزة أو الزاوية التالتة بنفس التكوين
بعدها بنعمل زوايا الفاصل 3 غرز عمود بلفة في الفراغ مع بعض، وبعد كده الزاوية الرابعة وبعدين الغرز الفاصل، وبيتكون عندنا شكل المربع أو بداية المربع. هنعمل كمان سطر للمربع، لكن هناخد بالنا من حاجة مهمة أو خطوة مهمة هنعملها. احنا دلوقتي عاوزين نبدأ المربع أو نبدأ نميز زوايا المربع، والطريقة دي أو الخطوة اللي احنا هنعملها دي ممكن ما تتكررش في تصميمات تانية أو في مربعات تانية، لكن احنا في المربع بتاعنا علشان احنا حابين نشتغل بس في الفراغات وما نشتغلش في غرز العمود بلفة، فهنعمل الخطوة دي. الخطوة دي هتكون ان احنا هننقل الخيط بتاعنا أو بداية الشغل أو بداية السطر الجديد هننقله لأول فراغ، علشان احنا مش هنشتغل في غرز العمود بلفة، هيبان اكتر لما هنشتغل. فاحنا علشان ننقل الخيط هنعمل فيه غرزتين العمود بلفة دول، والغرزة عند غرزة السلسلة هنعمل غرز ناعمة 1 2 3 زي ما احنا شايفين عملنا 3 غرز ناعمة علشان ننقل البداية، نبدأ اللفة الجديدة من أول فراغ عندنا في اللفة دي. يبقى زي ما احنا شايفين ده الخطوة دي في تصميم المربع اللي احنا بنعمله. هي ان زي ما قلنا ان احنا علشان مش بنشتغل او مش هنعمل السطر اللي جاي في غرز العمود، مش هنعمل اي شغل في غرز العمود بلفة، هيكون شغلنا كله في الفراغات ما بين غرز العمود بلفة. فاحنا حابين ان احنا نبتدي على طول للسطر، تكون بداية السطر الجديد من اول فراغ هيكون عندنا في السطر. فاحنا زي ما شفنا علشان كده نقلنا بداية السطر او بداية الخيط اول حلقة هنبدأ بيها من مكان ما خلصنا اللفة اللي فاتت لأول فراغ عن طريق ان احنا عملنا 3 غرز ناعمة. يبقى زي ما شفنا الخطوة دي هتكون في الديزاين بتاعنا او في تصميم المربع بتاعنا، علشان هنشتغل زي ما احنا هنشوف دلوقتي في الفراغات بس مش هنشتغل في غرز العمود بلفة. أول فراغ عندنا زي ما احنا شايفين هو الفراغ في الزاوية الأولى للمربع، فاحنا عند كل زاوية هيكون عندنا تكوين نفس الزاوية هنكرره، بحيث ان هيفضل اماكن الزوايا ثابتة طول ما احنا بنشتغل. يعني لو احنا كبرنا المربع وعملنا سطور اكتر هنحافظ دايما ان عند كل زاوية او عند كل فراغ في الزاوية بنكرر نفس تكوين الزاوية اللي احنا عملناه في البداية، علشان تفضل اماكن الزوايا ثابتة معانا في المربع، فيفضل شكل المربع ثابت. هنشوف دلوقتي لكن هندخل لون تاني. طبعا احنا نقدر نغير الالوان زي ما احنا حابين، او اننا نكمل المربع بنفس اللون، دي حاجة ترجع لاختيارنا. هنعمل دلوقتي 3 غرز سلسلة ارتفاع علشان هنشتغل بغرز العمود بلفة برضو، وزي ما قلنا سلاسل الارتفاع هتتحسب معانا من تكوين الزاوية. فهنعمل اول غرزتين عمود بلفة كده، بقى عندنا 3 غرز. هنعمل غرزة السلسلة الفاصل، وفي نفس الفراغ هنعمل 3 غرز عمود بلفة، وزي ما احنا شايفين احنا كررنا تكوين الزاوية في اول فراغ او عند غرزة السلسلة اللي كانت فاصل ما بين غرز العمود بلفة في الزاوية اللي فاتت. يبقى زي ما قلنا احنا في كل سطر هنعمله عند مكان سلسلة الفاصل ما بين غرز العمود بلفة، ده هيكون مكان الزاوية الجديدة او التكوين الجديد اللي هيتعامل في السطر اللي بعده. هنبتدي نعمل الغرز الفاصل ما بين الزوايا. هنعمل غرزة سلسلة. غرزة السلسلة دي هتكون مجرد فاصل او هتكون غرزة زيادة علشان تدي راحة للمربع. يعني لو احنا حسينا ان احنا واحنا بنعمل الغرز اللي بعد كده مش محتاجين غرز السلاسل الفاصل ممكن ما نعملهاش، او لو حسينا ان احنا محتاجين اكتر من غرزة سلسلة علشان تدي راحة لأضلاع المربع هنزود الغرز.
هنعمل في الفراغات اللي بعد كده في كل فراغ زي ما كنا بنعمل الفاصل تحت كان 3 غرز عمود بلفة، هيزيد عندنا في السطر الجديد فراغين، هنعمل في كل فراغ منهم 3 غرز عمود بلفة، هنعمل غرزة سلسلة. الفراغ اللي بعده هنعمل فيه برضو 3 غرز عمود بلفة. وزي ما احنا شايفين احنا واخدين بالنا ان الفراغات اللي بنشتغل فيها 3 غرز العمود بلفة دي مش الفراغات اللي في الزوايا، دي الفراغات اللي في النص اللي ما بين الزوايا. لكن لما هنوصل للفراغ اللي عند الزاوية التانية هنبتدي نعمل فيه تكوين الزاوية، هنعمل غرزة سلسلة ونبتدي نعمل تكوين الزاوية، 3 غرز عمود بلفة، غرزة سلسلة، ونرجع تاني في نفس الفراغ نعمل 3 غرز عمود بلفة. هنوضح تاني علشان ما نتلخبطش. من بعد ما خلصنا اللفة اللي باللون الاوف وايت دي، احنا زي ما قلنا حبينا نشتغل زي ما احنا شايفين السطر الجديد هنشتغل في الفراغات ما بين الغرز، مش هنشتغل في غرز العمود بلفة. فحبينا ننقل بداية الخيط لأول فراغ عندنا في اللفة، فعملنا 3 غرز نائمة علشان نبتدي من هنا من أول فراغ نعمل اللفة الجديدة. بعد ما ابتدأنا نوصل اللون الجديد او ابتدينا نعمل اللفة الجديدة، كان عندنا اول فراغ في اللفة هو اول فراغ في اول زاوية. زي ما قلنا ان احنا في اي سطر هنعمله في سطور المربع بعد ما خلاص اسسنا ال4 زوايا للمربع، عند كل زاوية بنعمل فيه غرزة السلسلة اللي كانت بتفصل ما بين غرز العمود بلفة. في الفراغ ده او عند السلسلة دي بنكرر نفس تكوين الزاوية اللي عملناه لزوايا المربع، وهو 3 غرز عمود بلفة وغرزة سلسلة و3 غرز عمود بلفة. التكوين هيتعمل كله في الفراغ اللي في الزاوية اللي فاتت ما بين غرز العمود بلفة. وطبعا ناخد بالنا ان احنا في بداية اللفة كان عندنا 3 غرز سلسلة ارتفاع، حسبناهم من ال3 غرز اللي في تكوين الزاوية. بعد كده وصلنا للغرز الفاصل. احنا في اللفة اللي فاتت كان عندنا فاصل بس 3 غرز عمود بلفة، لكن في اللفة الجديدة عندنا فراغين. احنا زي ما قلنا هنشتغل في اللفة الجديدة في الفراغات بس مش في غرز العمود بلفة، فعندنا فراغين فاصلين ما بين الزاوية الأولى والزاوية التانية. في كل فراغ منهم بنعمل 3 غرز عمود بلفة. لكن قبل ما بنبدأ 3 غرز عمود بلفة عملنا غرزة سلسلة، يعني بعد ما عملنا الزاوية الأولى عملنا غرزة سلسلة، بعدها 3 غرز عمود بلفة، وبعدين غرزة سلسلة، بعدها 3 غرز عمود بلفة، وبعدين غرزة سلسلة، ووصلنا للزاوية التانية. وزي ما قلنا احنا شغلنا في اللفة دي في الفراغات بس، فعند الفراغ اللي في الزاوية وزي ما قلنا ده ثابت في كل السطور اللي هنشتغل فيها، ان عند الفراغ اللي في الزاوية بنكرر تكوين الزاوية. لكن الفراغات اللي في النص زي ما احنا شايفين بنشتغل في كل فراغ 3 غرز عمود بلفة. في الزاوية التانية وصلنا للفراغ أو غرزة السلسلة الفاصل ما بين غرز العمود بلفة، كررنا نفس تكوين الزاوية، 3 غرز عمود بلفة، غرزة سلسلة، 3 غرز عمود بلفة. وزي ما احنا شايفين غرزة السلسلة لازم تكون فاصل ما بين غرز العمود بلفة، لأن زي ما قلنا ده هيكون المكان الزاوية في السطر الجديد. وزي ما قلنا برضو ما بين غرز العمود بلفة اللي في النص وعملنا غرز سلاسل فاصل. وزي ما قلنا الغرز السلسلة دي نقدر نغيرها لو احنا حسينا ان احنا اتساع الضلع مش محتاجها، او ممكن نزود عليها لو حسينا ان الضلع مشدود مش ضلع المربع مش مفرود، فممكن نعمل سلسلتين او في فاصل واحد سلسلتين على حسب ارتياحنا للشكل والضلع وشكل المربع معانا النهائي هيكون ازاي. هنبتدي نكرر نفس الخطوات. احنا دلوقتي في الفراغات الفاصل ما بين الزوايا هنبتدي نعمل غرزة سلسلة، ونبتدي في أول فراغ نعمل 3 غرز عمود بلفة، هنعمل غرزة سلسلة ونبتدي نعمل 3 غرز عمود بلفة في الفراغ التاني،
وزي ما قلنا دي الطريقة اللي بنشتغل فيها في الجزء أو في الضلع اللي في النص ما بين كل زاوية والتانية. هنبتدي نعمل غرزة سلسلة، ووصلنا كده للزاوية التالتة، فعند الفراغ في الغرزة التالتة هنبتدي نعمل تكوين الزاوية عند سلسلة الفاصل في الزاوية اللي فاتت ما بين غرز العمود بلفة. هنبتدي نكرر نفس تكوين الزاوية 3 غرز عمود بلفة، غرزة سلسلة في نفس الفراغ 3 غرز عمود بلفة. وطبعا اي غرزة اشتغلنا بيها من بداية المربع، سواء غرزة السلسلة او الحشو او غرزة الفشارة او غرزة العمود بلفة، كل الغرز دي لو حبينا اي توضيح في طريقتها او شرحها بالتفصيل هنلاقي فيديوهاتها موجودة في فيديوهات الغرز في اساسيات الكروشيه على قناتنا. كده احنا عملنا الزاوية التالتة في اللفة الجديدة، وزي ما قلنا تكوينة الزاوية عملناها في الفراغ اللي كان في الزاوية اللي فاتت. هنبتدي نعمل غرزة سلسلة علشان نشتغل الجزء اللي في النص او جزء الضلع. اول فراغ هنعمل فيه 3 غرز عمود بلفة، نعمل غرزة سلسلة، هنعمل في الفراغ التاني 3 غرز عمود بلفة. وزي ما قلنا دي الفراغات الفاصل ما بين الزوايا مش فراغات الزوايا. وصلنا للزاوية الرابعة، عملنا غرزة سلسلة، وهنبتدي في فراغ الزاوية نعمل تكوينة الزاوية الرابعة. هنعمل 3 غرز عمود بلفة، غرزة سلسلة في نفس الفراغ 3 غرز عمود بلفة. وبعد كده باقي آخر غرز في الضلع الأخير هنعملها بنفس الطريقة. أول فراغ في 3 غرز عمود بلفة، غرزة سلسلة، الفراغ الأخير في الضلع الأخير هنعمل 3 غرز عمود بلفة، وهنقفل اللفة عند سلاسل الارتفاع اللي بدأنا فيها السلسلة الثالثة، هنقفل بغرزة ناعمة. وكده شكل المربع بقى واضح اكتر، الزوايا بقت واضحة اكتر. وطبعا لو حبينا ان احنا نزود في السطور هنزود زي ما شفنا بنفس الطريقة. بنراعي الفراغات اللي اتكونت عندنا ما بين الزوايا، يعني لو عملنا لفة جديدة هنراعي طبعا عند الفراغات اللي عند الزوايا دي ثابت عندها ان احنا بنكرر تكوينة الزاوية، وهي 3 غرز عمود بلفة وبعدين غرزة سلسلة وبعدين 3 غرز عمود بلفة. كل التكوينة دي بنعملها في الفراغ ده. لكن الزوايا او الغرز اللي في الضلوع زي ما شفنا هيزيد عندنا، بقى عندنا 3 فراغات، فهنكرر برضو بنفس الطريقة اللي اشتغلنا بيها. في كل فراغ بنعمل 3 غرز عمود بلفة، وبنعمل فاصل بغرز السلسلة على حسب ما يكون الضلع مرتاح. وزي ما قلنا مع الفراغات اللي في الزوايا بنكرر تكوينة الزوايا بحيث انها تفضل محافظة على شكل المربع. وطبعا نخلي بالنا ان احنا زي ما قلنا في تصميم المربع ده احنا ممكن احنا بنشتغل في الفراغات، فبرضو لو حبينا نعمل اللفة الجديدة هننقل الخيط لأول فراغ بنفس الطريقة بغرز نائمة. هننقلها من هنا هنعمل 3 غرز نائمة، ننقل بداية الخيط لأول فراغ علشان نبتدي عنده نعمل أول زاوية ونبتدي السطر الجديد. وهتكون دي خطوة ثابتة كل ما حبينا نكبر المربع معانا. لكن احنا كده وصلنا لآخر خطوة في المربع بتاعنا. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا شير ولايك، ولو عندكم أي استفسار اكتبوه في الكومنتس، وعلشان يوصلكم كل جديد لينا اعملوا سبسكرايب لقناتنا. وشكرا.